عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذتي الأعزاء، نتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير. تحت طلب تلاميذ جدة مشترك علمي ترونكوما سيونس. اليوم ان شاء الله غادي نصحوا الاختبار الكتابي الاول ديال هاد السنه هادي اللي فيه شي حويجات مهمين بزاف اللي خص التلاميذ ديال جيل مشترك علمي يفهموهم، اللي كيلقاو فيهم شويه ديال الصعوبات. اليوم ان شاء الله غادي نصح معكم الاختبار الكتابي الاول اللي داروا بعض التلاميذ وهما فيهم شي حويجات زوينين بزاف، والتلاميذ اللي مازال ما دوزوش الامتحان وغادي يدوزوهم في هاد السيمانه هادي او من بعد العطله ينتبهوا معايا، لانه غادي نشرحوا بواحد الطريقه بسيطه جدا باش كلشي تفهموا ان شاء الله وباذن الله تعالى. دابا غادي تشوفوا عندنا 3 زيكزيرسيس، انا غادي تشوفوا رانا نديرهم في السبوره. غادي نقرا التمرين الاول وان شاء الله ندوزو للتمرين الثاني والتمرين الثالث. التمرين الاول اش كيقول لي؟ يقول لي étudier la parité des nombres 2n plus 3 4n au carré moins 4n plus 4 n au carré moins 1. السؤال الثاني كيقول لك a égale 7 à la puissance n plus 2 moins 7 à la puissance n. سؤال montrer que a est un multiple de 3. الخاصيه معروفه وقريتوها في الدرس. باش يكون عندي واحد لو نومبر بير تيخصو يتكتب سو لا فورم دو دوكا، يعني ملي نلقى واحد لو نومبر كيتكتب على شكل دوكا فهو غادي يكون نومبر بير، ولا كان تيتكتب على شكل دوكا بلس 1 فهو ان نومبر امبير. اذا نعقلوا بالنسبه للنومبر بير تيخص يتكتب على شكل دوكا، au nombre impair تيخصو تكتب على شكل دوكا بلس 1. اذا ملي غادي نشوفوا حنا هاد لي زيكزامبل اللي عندنا، الا لقينا العدد الاول كيتكتب على شكل دوكا غادي نقولوا بانه سي ان نومبر بير. الا لقينا كيتكتب على شكل دوكا بلس 1 غادي نقولوا بانه سي ان نومبر امبير. اذا دابا غادي نشوفوا لا باريتي ديال 2n بلس 3. عندي 2n plus 3 égale 2n plus 2 plus 1. خدت هاد لو نومبر 3 وانا نفككو درتو هي جوج بلس 1. دابا هنا يمكن ليا نعمل ب 2، اذا غادي ن 2 فاكتور دو n بلس 1 بلس 1. مزيان. دابا اون بوز n plus 1 égale k. Donc 2n plus 3 égale 2k plus 1. إذا تحت في هاد لا فورمول هادي ديال 2k plus 1. إذا غادي نستنتج alors 2n plus 3 est un nombre impair. بكل سهولة. دابا ندوزو للسؤال الثاني، نشوفو 4n au carré moins 4n plus 4. نشوفو حتى هي الباريتي ديالها. عندي 4n au carré moins 4n plus 4 égale، هنا غادي ندير نعمل ب 2 فاكتور دو 2n au carré moins 2n plus 2. مزيان. هنا تاني on pose 2n au carré moins 2n plus 2 égale واحد لو نومبر k. دونك غتولي عندي 4n au carré moins 4n plus 4 égale 2k. اذا تحت تاني في هاد العدد انا عندي 2k، اذا سو فورم 2k. اذا غادي نقول بانه 4n au carré moins 4n plus 4 est un nombre pair. إذا بكل سهولة هاني لقيت لا باريتي ديال 2n plus 3 و 4n au carré moins 4n plus 4. إن شاء الله غادي نشوفوا المثال الأخر أو السؤال الأخراني. هنا بغيت نشوف n au carré moins 1. n au carré moins 1 هذه ايدونتيتي روماركابل ثالثه كتساوي n au carré moins 1 au carré اللي هي n moins 1 في n plus 1. دابا n moins 1 في n plus 1. هنا عندي دوكا نشوفوا الكا الاولى الا كانت n بير، نشوفوا هاد لو نومبر اش غادي يعطينا،
والدوزيام كا غادي نعتبر ان بانها امبير ونشوفوا هذا العدد اش غادي يعطينا. اذا غادي نديرو سي ان امبير، اذا غادي نعوضو بدوكا غتولي عندي ان او كاري موان زان ايكال 2 كا موان زان في 2 كا بلس 1. إذا غتلاحظوا بأنه 2 كا موان 1 سي ان نومبر امبير و 2 كا بلس 1 تا هو نومبر امبير. إذا عندي نومبر امبير فوا نومبر امبير راه كيتعطى بأنه نومبر امبير. إذا مباشرة غادي نقول بأنه 2 كا موان 1 في 2 كا بلس 1 est un nombre impair لأنه برودوي ديال واحد دو نومبر امبير تيكون امبير. إلا اعتبرت 3 3 فوا 3 غيعطيني 9، 5 فوا 5 غيعطيني 25. إذا دائما كيعطينا واحد لو نومبر امبير. دابا الحالة الثانية دوزيام كا سي ان هاد المرة هي امبير. ملي تيكون امبير اش كيوقع؟ خصني نعوض بدو كا بلس 1، كل ان نعوضها بدو كا بلس ان. إذا في هاد الحالة غتكون عندي ان موان زان ان او كاري موان زان كيساوي ان غادي نعوضها ب 2 كا بلس 1 موان زان ديال هادي فاش في 2 كا بلس 1 بلس 1. اذا 2 كا بلس 1 موان زان هي 2 كا فوا 2 كا بلس 2. اذا غادي نلاحظ بانه 2 كا هاد 2 كا سي ان نومبر بير و 2 كا بلس 2 سي ان نومبر بير. اذا البرودوي ديال دو نومبر بير تعطينا ان نومبر بير. اذا مباشره غادي نقول عندي 2 كا فوا 2 كا بلس 2 est un nombre pair. Alors n au carré moins 1 est un nombre pair. وهنايا هادي يعني ملي تيكون عندي 2 كا موان 1 في 2 كا بلس ايت ان نومبر امبير. اذا هادشي كيستنتج بانه ان او كاري موان 1 est un nombre امبير. اذا هادي هي 2 كا اللي عندي. نتمنى تكونوا فهمتوا التمرين الاول، وان شاء الله دابا ندوزو للتمرين الثاني. السؤال الثاني اش كيقول لي؟ عندي ا égale 7 à la puissance n plus 2 moins 7 à la puissance n. Montrer que a هذا النومبر هذا تا ملتيبل دو 3، يعني بحالنا بغينا نبرهنوا بان هذا العدد هذا من مضاعفات 3، يعني ملتيبل دو 3، يعني خصني نلقاه على شكل 3 كا، يعني خصني نلقى 3 كا. ملي كنلقى على شكل 3 كا كنقول بان هذا النومبر هذا راه ملتيبل دو 3، يعني من مضاعفات 3. اذا تبعوا معايا، عندي 7 à la puissance n plus 2 هي غادي نكتبها على شكل 7 à puissance n fois 7 à la puissance 2 moins 7 à la puissance n. اذا هذه فككتها على شكل لا بويسونس. ملي كتكون عندي 7 à la puissance n plus 2 راه هي 7 à la puissance n fois 7 à la puissance 2. مزيان. اذا هنا غادي نلاحظ بان 7 à la puissance n هو فاكتور كومان، يعني هذا عامل مشترك غادي نعمل به. غادي ندير 7 à la puissance n عامل 7 à la puissance 2 moins 1 ديال هادي. اذا غتكون 7 à la puissance n 7 أس 2 هي 49 موان 1. إذا غتعطيني 7 à la puissance n فوا 48. 48 غنجيبها لقدام، يعني 48 فوا 7 à la puissance n. 48 هي اش هي 3 فوا اش فوا 16 فوا 7 à la puissance n. يعني 48 فككتها 3، إذا غتولي هي 3 عامل اللي مثلا 16 فوا 7 à la puissance n. هادي اون بوز 16 فوا 7 à la puissance n égale à k. دونك غادي غتعطيني 3 k. اذا ا
كيتكتب على شكل 3 كا. اذا كنقول الوغ 7 à la puissance n plus 2 moins 7 à la puissance n est un multiple de 3 لأن لقيتها على شكل 3 كا. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا السؤال هذا بكل بساطة. إذا عطونا باش نمونطريو 7 à la puissance n plus 2 moins 7 à la puissance n بأنه ان ملتيبل دو 3. خصنا نديمونطريو بأنه تيتكتب على شكل 3 كا، وأنا ديمونطريتها بكل سهولة وبكل بساطة. دابا نمسح السبورة وندوزو للتمرين الثاني. Exercice numéro 2. Décomposer les nombres suivants en facteurs du nombre premier. يعني بحال قالوا لي نفكك الاعداد التاليه الى عوامل اعداد اوليه. يعني عوامل اعداد اوليه غادي عندك عطيني بتيت ا كتساوي 400 وعندي بتيت بي ايكال 360. اذا غادي نمشي نبدا بالنومبر الاول اللي هو 400. غادي نديكومبوزي لي نومبر برومي. بعدا اول حاجه خصكم تعرفوا لي نومبر برومي اش كنعني بهم. لي نومبر برومي هما لي نومبر اللي كيقبلوا القسمه على نفس ديالهم وعلى واحد. هذا كيتعتبر نومبر برومي. يعني الاعداد الاوليه هي كتقبل القسمه على نفسها وعلى واحد. هادو هما لي نومبر برومي. ودائما قبل ما نبدا نديكومبوزي نحط بعد هذوك لي نومبر برومي المعروفين الاولانيين اللي هما مشهورين نحطهم حدايا باش نبدا كنقسم. يعني وهذا لي نومبر برومي اللي وانا نكتبهم لكم باش تعقلوا اليوم. كاين اول واحد هو 2، كاين 3، كاين 5، كاين 7، كاين 11، كاين 13، كاين 17، كاين 19. كاين بزاف. المهم انا خصني نكون عارفين هادو الاولانيين لانه ملي كندير القسم على جوج ما تلقاهاش كتقبل القسم على جوج كندير 3 وكنبقى غادي. ما كنلقاش كتقبل القسم على 3 كندير 5 باش كنسالي. دابا كنبدا ب 2. يعني 400 ديفيزي بار 2 غتعطيني 200 ديفيزي بار 2 غتعطيني 100 ديفيزي بار 2 غتعطيني 50 ديفيزي بار 2 غتعطيني 25 ديفيزي بار 5 غتعطيني 5 ديفيزي بار 5 غتعطيني 1. اذا هاني درت لها التفكيك ديالها. هنا 400 هنايا ايكال 2 1 2 3 4. اذا 2 على بويسونس 4 فوا 5 على بويسونس 2. اذا هاني فكتها الى عوامل اوليه. غنمشي للنومبر الثاني اللي هو 360. 360 عندي ديفيزي بار 2 غيعطيني 180 ديفيزي بار 2 غادي يعطيني 90 ديفيزي بار 2 غيعطيني 45 ما كتقبلش القسم على 2 يعني غادي نمشي ل 3 غتعطيني 5 مقسوم على 3 غتعطيني 15 مقسوم على 3 غتعطيني 5 مقسوم على 5 غيعطيني 1. اذا غادي نحطها حتى هي 360 ايكال 2 1 2 3 2 على بويسونس 3 فوا 3 على بويسونس 2 فوا 5. اذا هاني جاوبت على السؤال الاول ديكومبوزي لو نومبر سويفون اون فاكتور دو نومبر بروميي. يعني جاوبت عليه بكل سهوله. السؤال الثاني trouver le PPCM ديال AP و le PCJT ديال AP. هاد ال PPCM اش كنعنيو بها؟ كنعنيو بها لو بلو بوتي مولتيبل كومان. يعني لو بلو بوتي مولتيبل كومان بالعربيه المضاعف المشترك الاصغر. وبالنسبه ل PCJD هي le plus grand diviseur commun. يعني القاسم المشترك الاكبر. يعني غنقلبوا على المضاعف المشترك الاصغر والقاسم المشترك الاكبر. اذا تبعوا معايا كيفاش كنلقاوها من هادو اللي عندي هنايا. يعني بي سي ام ديال 400 مع 360 غادي نمشي دابا نلقى لو بلو بوتي مولتيبل كومان. اش كنمشي كنشوف هذوك العوامل اللي عندي وكنشوف عندي دوك المشتركه. عندي 2 على بويسونس 4 وعندي هنا 2 على بويسونس 3. كنمشي نشوف هذاك اللي هو عنده اكبر درجه يعني عنده الاس كبير هو 2 على بويسونس 4 كنحطو
فوا كنمشي نشوف ثاني العامل المشترك بيناتهم. كاينه 5 على بويسونس 2 هنا وكاينه 5. اذا شكون هي الكبيره؟ هي 5 على بويسونس 2 فوا اش فوا داك الاخر اللي ما تيكونش مشترك بيناتهم، يعني هنايا 3 على بويسونس 2. صافي هذا هو البي بي سي ام. دابا غادي ندوزو للبي جي سي دي، يعني لو بلو غران ديفيزور كومان ديال 400 مع 360. يعني غنشوفوا القاسم المشترك الاكبر بنفس الطريقه. غير هنايا اش كندير؟ كناخذ اللي هو نلقاو دوك المشتركين ولكن مرفوعه لاصغر اس. عندي جوج اس 4 وهنا جوج اس 3. اذا شكون هو اللي عنده اصغر اس؟ هو هذا اللي لهاد الجهه. ها هو يعني هو هذا هو جوج اس 3. يعني غادي نحطها هي الاولى نحطها. اذا جوج على بويسونس 3 فوا عندي 5 على بويسونس 2 هنا وعندي 5. شكون هي الصغيره؟ هي 5. اذا بكل بساطه كنلقى لو بي جي سي دي اللي هو لو بلو غران ديفيزور كومان. اذا كملنا التمرين الثاني. ندوزو ان شاء الله للتمرين الاخير اللي هو اكزرسيس نيميرو 3. نمسح السبوره وندوزو ليه. اكزرسيس نيميرو 3 اش كيقولنا فيه؟ soit x, y, deux nombres réels tels que x égale. On dit x égale racine carrée de 3 moins 2 racine carrée de 2. On dit y égale racine carrée de 3 plus 2 racine carrée de 2. Ce L, première question, calculer x fois y. Calculer x fois y. إذن بغيت نحسب x فوا y إيكال غنعوض كل واحد بالقيمة تاعتو 3 موان 2 راسين كاري دو 2 فوا 3 بلس 2 راسين كاري دو 2. إذا هذه هي x فوا y. كتلاحظوا هذه عندي على شكل راسين كاري دو a فوا راسين كاري دو b. وكنعرفوا بأن العلاقة كتقول لنا راسين كاري دو a فوا راسين كاري دو b هذه إيكال راسين كاري دو a فوا بي. يعني كندخلهم تحت غاسين كاري واحد. يعني غنديرو لي غاسين هنا غندير 3 موان 2 راسين كاري دو 2 فوا 3 بلس 2 راسين كاري دو 2. اذا غادي نطيح في لي زونتيتي روماركابل الثالثه 3 يعني ا موان بي فوا ا بلس بي اللي هي كنعرفو كتساوي ا او كاري موان بي او كاري. يعني عندي في هذه الحاله ا هي 3 au carré, يعني a au carré moins p au carré اللي هي 2 racine carré de 2 au carré. مزيان دابا غادي نحسبها. غادي نحسب 3 au carré هي 9 moins 2 racine carré de 2 à la puissance 2 هي 4 fois 2 هي 8. إذا غادي نلقى في الآخر racine carré de 9 moins 8 هي racine carré de 1. في الآخر غادي نلقى كتساوي 1. إذا x fois y égale 1. بكل سهولة تلقى x في y إيكالا 1. إذا غادي نشوف السؤال الثاني هو كالكولي. نمسح السبورة باش نديرو السؤال الآخر بكل سهولة. ها هو بكل بساطة. إذا هادشي نتمنى باش تكونوا فهمتوا لأنه مشيت بشوية بشوية. السؤال الثاني هو كالكولي x بلس y الكل أو كاري. عندي x كيساوي racine carrée de 3 moins 2 racine carrée de 2 وعندي y égale racine carrée de 3 plus 2 racine carrée de 2. وهما قالوا لي calculer x plus y au carré. إذا غادي ندير x plus y au carré égale x غنعوضها بالقيمة تاعتها اللي هي racine carrée de 3 moins 2 racine carrée de 2 plus b اللي هي 3 plus 2 racine carrée de 2 هادشي يقول لك تو او كاري. اذا بحال عندي واحد ليدونتيتي روماركابل الاولانيه هادي اش كتساوي؟ بحال عندي ا بلس بي تو او كاري اللي هي كما كنعلموا هي ا او كاري اللي هي 3 موان 2 racine carrée de 2 au carré plus 2 fois a fois p. اذا 2 fois racine carrée de 3 moins 2 racine carrée de 2 fois p اللي هي racine carrée de 3 plus 2 racine carrée de 2 plus b au carré اللي هي 3 plus 2 racine carrée de 2 tout au carré. مزيان.
ايكال هنا عندي هذه فيها اس 2، يعني اس 2 كتمشي مع الغاسين كتبقى عندي 3 موان 2 غاسين كاري دو 2 بلس هذه 2 فوا ا فوا بي هي 2، غندخل كلشي الغاسين كاري هنايا اللي هي 3 موان 2 غاسين كاري دو 2 فوا 3 بلس 2 غاسين كاري دو 2 بلس بي او كاري غتمشي ثاني او كاري مع الغاسين غتبقى ليا 3 بلس 2 غاسين كاري دو 2. اذا كملاحظه اولى عندي هنا واحد لو نومبر اوبوزي، يعني هادو متقابلين، موان 2 غاسين كاري دو 2 مع 2 بلس، يعني كنسامبليفي فيها، ها هي كتمشي في حالتها كتبقى ليا 3 بلس 3 بلس 3 هي 6، ها هي 6 بلس 2 فوا هادي بحال حسبنا هادي هي ا فوا بي، هي ا فوا بي، ا فوا بي لقينا فيها بلا واحد، يعني بحال عندي 2 غاسين كاري دو 1، اذا غتبقى في الاخر هي 6 بلس 2 فوا غاسين كاري دو 1 هو 1، اذا في الاخر غادي نلقى 6 بلس 2 فوا 1 2 فوا 1 هي 2، يعني في الاخر غادي نلقى 8. اذا اكس بلس y او كاري ايكالا 8. اذا يعني لقيت السؤال ديال كالكولي اكس بلس y او كاري. اذا اخر سؤال هنايا، اخر سؤال قال لنا هو ديتيرميني ولا اون ديدوير استنتج لا فالور دو اكس بلس y، يعني بغينا نشوفوا القيمه تاعت اكس بلس y. حنا كنعرفوا بانه لقيت بانه عندي اكس بلس y او كاري، يعني عندي اكس بلس y 2 او كاري ايكال 8. اذا بغيت اكس، الا بغيت هنايا يعني في هذه الحاله غادي يكون عندي راسين كاري دو اكس بلس y، يعني غندخل لهم الجذر هنايا غتولي الجذر هنايا، اذا هنا غادي تعطيني بحال عندي جذر مربع 8. هنايا غتمشي جذر مربع اس 2 مع الجذر وتبقى راسين كاري دو 8. اذا في الاخر غادي نلقى اكس بلس y تتساوي راسين كاري دو 8 بكل سهوله. اذا نتمنى تلاميذتي الاعزاء تكونوا فهمتوا هذا التصحيح هذا ديال الفرض الاولاني ديال السنه ديال تجديد مشترك علمي، نكونوا كنكون فهمتوا هاد الدروس هادو لانهم مهمين وغادي نحتاجوهم في السنوات المقبله ان شاء الله. تحياتي لكم، وما تنسوش دائما تنخرطوا في قناه ادرس بذكاء وانجح بتفوق، لانها هي طريقكم نحو النجاح والتفوق ان شاء الله. تحياتي تلاميذتي الاعزاء، الى الملتقى باذن الله تعالى.